الصلاة والسلام عليك. الصلاة والسلام. اللهم صل على النبي. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه في الإنجيل كزرع أخرج شطأه ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع بيغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول وكفى بالله شهيدا. محمد رسول محمد رسول الله. محمد رسول كمان يا حبيبي، كمان يا علم. محمد رسول الله.
والذين معه أشداء يا علم. يبتغون فضلا من ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. عليك يا أستاذ. ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره وكفى بالله شهيدا. محمد رسول محمد رسول الله. محمد رسول
محمد رسول الله أكبر. والذين معه أشداء محمد رسول الله أكبر. والذين معه أشداء يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر ذلك مثلهم في التوراة
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحمنا يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا كريم، يا رب يا كريم. واعلموا أن فيكم رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم. وأن فيكم رسول عليك. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان الله أكبر. أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. واعلموا أن فيكم رسول الله
لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم بسم الله الرحمن الرحيم واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم والنجم إذا صاحبكم وما غوي
ما يشبعش منك يا حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحي علمه شديد القوى ذو مرة علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ذو مرة فاستوي وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحي إلى عبده ما أوحي ما كذب الفؤاد ما كذب الفؤاد ما كذب الفؤاد ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمرونه على ما يرى أفتمرونه على ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى